هناك جملة من الخطوات التي ينبغي على من يتعرض للشبهات أن يسلكها، وذلك من خلال اتباع ما يلي. الخطوة الأولى: التأكد من معارضة الشبهة لحقيقة ما تؤمن به من الحق، والحذر من الانخراط خلف شبهة مزيفة، كالقول بأن أهل السنة يزعمون عصمة البخاري، ثم يقومون بإثارة شبهاتهم حول هذا التزييف، والواجب هنا عدم تكلف الرد. الخطوة الثانية: التأكد من وجود دليل على الشبهة، وأنها ليست مجرد دعوى، فإن كانت كذلك فلا يكون التعامل معها بإحضار دليل بطلانها، وإنما بمطالبة صاحبها بالدليل على دعواه. فمن يدعي مثلا أن الإسلام دين وحشية هو المطالب بما يدل على كلامه هذا من نصوص الإسلام، ولسنا نحن المطالبين بإظهار دلائل سماحته ردا عليه. الخطوة الثالثة: التأكد من صحة الدليل الذي تستند إليه الدعوة، بعد تقسيم الشبهة إلى دليل ونتيجة، على أن يتم فحص الدليل من 4 جهات. أولاً، جهة ثبوته بالتأكد من صحة الدليل. ثانياً، صحة فهمه، وذلك بالتأكد من صحة الفهم لألفاظ النص ومعانيه أو تأويله، كمن يستدل بشرب النبي صلى الله عليه وسلم للنبيذ ظناً منه أنه النبيذ المعروف في عصرنا، في حين أن المقصود شراب التمر أو الزبيب أو العسل. ثالثاً، سلامة اختياره من أدلة الباب، فالبعض يختار بالهوى آية أو حديثا بشكل انتقائي لا يمكن فهمها بمعزل عن سياق آيات أو حديث الباب، كمن يستدل بآية لا إكراه في الدين على إسقاط فريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، رغم أنها تختص بعدم إجبار غير المسلم على الإسلام، وذلك بقبول الجزية منه. رابعاً، اعتبار جنسه عند صاحب الشبهة، فبعض أصحاب الشبهات يستدلون بأدلة غير معتبرة عندهم، ولكنهم يعتمدون عليها في طعن الإسلام عن طريقها، كمن ينكر تلقي النبي صلى الله عليه وسلم الوحي بحجة أنه تعلم من بحير الراهب، فيأخذ برواية ضعيفة على الرغم من عدم أخذه بما هو أكثر ثبوتا وقوة منها. الخطوة الرابعة: النظر في العلاقة بين الدليل والمدلول، واستبعاد ما لا تحكمه علاقة اللزوم، فإن كانت النتيجة بعد فحص الدليل سليمة، ومثال ذلك الاستدلال بنظرية التطور على عدم وجود خالق، وهو استدلال فاقد للتلازم بين الدليل والمدلول، لأن ثمة مخلوقات أكبر وأعظم من الكائنات الحية في الكون ولا تتعلق بها نظرية التطور. الخطوة الخامسة: التأكد من عدم معارضة النتيجة لما هو أرجح منها، فإن وجد الراجح يكون مقدما، لأنه لا يشترط في كل دليل الصحة القطعية، فبعض الأدلة ظنية الثبوت ولكننا نستدل بها ما لم نجد ما يعارضها، ومثال ذلك استخدام نظريات علمية لم تثبت قطعيا والاحتجاج بها على نفي وجود الإله، والرد عليهم هنا يكون بطريق من 3: إما إثبات عدم صحة النظريات، أو إثبات عدم التلازم بين افتراض صحتها وبين نفي وجود الخالق، أو معارضتها بما هو أرجح منها من الدلائل. وأخيراً، فمن شأن المؤمن الابتعاد عن مواطن الشبهات، ومن يتقي الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه.